خواتاتي، اليوم جيت ان شاء الله غادي نطيف واحد الصدقة نتاع جارتي نتاع وليدها مسكين الله يرحمه. واحد الوليد شاب ليا مسكين الله يرحمه، عنده الذكرى تاع العام، اللهم تعالى يوسع عليه. دابا عندي الدجاج رانا تقبتو، دابا غير نوريكم كي تندير. انا تقب انا الدجاج، ها دابا غير نوريكم الدجاج ها كي تندير له انا، ها حيت ما تنعاودش نتقبو مرة اخرى. هذا طياب مكناسي، طياب نتاع مكانسه. تتقبي هكا على داك الدم باش يخرج واحد 5 تاع التقبات هكا. الاول هادي عندي حامضه كبيرة، حيدت لها العظومه وطحنتها كلها بقشورها، طحنتها حامضه. هادي الثومه، هادي 300 غرام تاع الثومه، رابعه وزادنا واحد الراس، رابعه كبيرة، قول 300 غرام في 30 طير. انا الثومه طحنتها في الماكينة، هادي الحادكه مع السكينجبير، المعلقة الاولى، الثانية، الثالثة، البزار ديرو غير 2 معالق، السكينجبير اللي تيكون اكثر من البزار غير في الدجاج. هذا الخرقوم، خرقوم ها 3 المعالق. هذه السودانية نطحوها على اليد، ضروري الدغميره نتاع مكانسه تيديروها السودانية. هذه معلقه. الملحة ما غاديش نديرها، الملحة على حساب الدجاج كان مملح ما تنديرش انا الملحة، تنصب بلا ملحة. هذا الزعفران خلاص الصباغه، انا درت نص معلقه كبيرة. هذا الزعفران ضامه، الزعفران الحر هو ضامه، الزعفران ضامه. ولا عندكم الزعفران شعره ديروه. دابا هذا غادي نحل هاد الباكيه كلها. انا درت هذا الزعفران الحر قاغيط. دابا غادي ندير شوية تاع الماء، ما تنكثرش انا الماء بزاف. نخوض دابا هادشي كله. هادي دابا دغميره مكناسيه. دابا الدجاج، نقلب الدجاج. الدجاج ها الدجاج ديروا له هكا بين الفخاد ضروري، ها حيت داك الحامض اللي طحنت يا سلام تيردهم فنين. ما تشبعيش من الدغميره نتاع خالد المكناسي. ها هكا هذا هو الدجاج اللي شرملت. دابا ان شاء الله غادي نردو يطيب باش عاوتاني نزيد نشرمل، حيت عندي الدجاج بالدغميره وعندي كسكسو بالبصله والزبيب، كسكسو باللحم. انا عاد نشرمل اللحم نشاركو معاكم. ندير المريقه، هذا الربيع، هذا المعدنوس تندير له هنايا هكا، تندير له هكا. هو دابا الدجاج ساليتو. دابا غادي ندوز نوجد عاوتاني اللحم. اللحم ديالنا اللي غنديرو بالكسكسو، هذا غنديرو بالكسكسو بالبصله والزبيب ان شاء الله. ها هي البصله، البصله غادي كوكوط كبيرة دابا تطيب، وهذه عاد نديرها. عندي الكوكوط كبيرة دابا نوريها لكم تطيب. والحمص، الحمص راه هو وري لهم. الحمص هذاك عاد نطيبو بوحدو ان شاء الله. التفايه نديروها بالبصله والزبيب باذن الله. دابا غادي ندير العطيريه، سكينجبير، هادو راه جوج معالق تاع سكينجبير علاين. غادي نزيد نكمل معلقه ونص هذيك، ها هما دابا جوج معالق سكينجبير، ها البزار، البزار جوج معالق كبار، حيت هذا اللحم غير الكسكسو ان شاء الله. هذا الخرقوم البلدي جوج معالق كبار، هذا الزعفران قاغط، الزعفران هذا القاغط حلو انا هنا، هي تمام نص معلقه صغيرة. هذه السودانية الحارة، فلفل الحار، هي نص معلقه كبيرة. الملحة خلاص على حسب، هي درت دابا معلقه كبيرة درت الملحة حتى نشوف الا خصاتني، هي معلقه ونص باش نشرب الملحة. هادو الطامات الزعفران حتى هما غادي نديرهم، انا غادي نحل الطامات تاع الزعفران دابا. ها هي العطريه ديالنا تاع اللحم انا درتها، درت دابا الزعفران ضامه، ودابا غادي نخلط هذا الشيء مزيان. هادو القرفه هادي عواد، حيت هذاك كسكسو بالتفايه تندير هنا قريفه عواد، قريفه ضروري عواد، واحد الربعه نتاع طريفات هكا صحاح تتلوحيهم ثم صافي. دابا هذا غنخلطو، هادي عندي دابا، هادي عندي 15 كيلو ديال اللحم. هذا قزبور، هذا قبطه د القزبور وقبطه د المعدنوس، حيت اللحم تيمشي مع القزبور. ها دابا هاد المريقه هادي غادي نخويها على اللحم. ها دابا ها هي ساليت اللحم ديالي. دابا عاوتاني غادي نردو للبوطه حتى تغلي ان شاء الله، ونشارك معكم اللحم ديالنا. هذا اللحم راه زعما ما مرقصو مزيان حيت يشرب بعد هذيك العطريه ديالو التوابل، عاد تنمرقو. هذا اللحم اللي غنديرو بالكسكسو. هذا الدجاج، هذا الدجاج ها هو الدجاج بدات راه هز الغليه، نزيد واحد شوية ونحيد هادو معكم. ها هو الدجاج، انا غنحيد دابا هذا اللي في الطاوه باش ندير عاوتاني واحد اخر. صاوب الزبيب ها هو دابا بدا تيدخلو الطياب، والدجاج راه غنحيد الدجاج وغادي ندير واحد اخر عاود يطيب. هادي هي البصله ديالنا تاع التفايه اللي غادي ندير بالزبيب، تنسلقها انا عاد تنطيبها، تجيني ساهله. ها هي دابا غادي نديرها هنايا باش ندير كوكوط اخرى، باش غادي ندير كوكوط اخرى دابا. هذا الكالصه، انا قطعت الكالصات وغسلتهم، دابا غادي نلوحهم مع الدجاج باش يطيبوا ليا، هما تيقبطوا الطياب. والكبده عاد غنعاود نغسلها باش نقطعها، هي الاخرى هذه الكبده. والبصله دابا غادي، هذه البصله نتاع الدغميرات الدجاج تنديرها انا في الروبو. بسم الله. دابا غادي نطحن واحد الطحنه باش نديرها للحم. هذا اللحم دابا غندخلو الطياب. هذه البصله ديالو. غادي نزيد واحد الطحنه اخرى بحال هذه وصافي. ها هما غادي نديرهم في حيت ما تيقبطوش شوية الطياب. دابا نخليهم يطيبوا والكبادي خلاص حتى نرمي البصله ونحس بها دخلها الطياب عاد تنلوحهم. التفايه ها هي طابت، انا تنطيبها في الكوكوط باش تجيني سهلة. هذا الزعفران حر ضامه، الزعفران ضامه. الا عندك زعفران حر ديريه اللي موجود لك كيف هذا راه تيدير الفعل ديالو. نخلقهم معلقه د الخرقوم درت، سكينجبير. دابا دي غادي نعسلها معلقه حتى هو نكملها. ما بزاف ما تكثروش منه، غير نص معلقه على حسب، حيت غادي تكون حلوة باش ما تجيش حارة. هذا شوية تاع القاغيط. جات واحد 3 القواقط الملحة شوية، هذا الربيع واحد شوية تاع الربيع، قزبر ومعدنوس، لكن واحد شوية هكا تقطعيه. تديروا شوية القرفه عواد ضروري منها، شوية القرفه مطحونه، هذه راه بلديه عندي. تندير واحد جداه معلقه وهي ما عامراش. هذا الزبيب ها هو الزبيب غسلته، غير تشحر شوية وغادي نديرو هذا الزبيب. دابا غادي نديها الفرن وتشحر. اللحم راه طاب، دابا نوريكم اللحم نتاع الكسكسو راه طاب ولا زبدة. دابا نرد هذه في الفرنو حتى نكمل عاود نرجع معاكم. ها البصله ديالنا دابا تعسلات هي والزبيب. دابا انا هرست لها واحد القاب السكر، غندير لها قاب السكر باش تعسل. القاب السكر هو اللي غادي يعسلها وغادي تجي حمرا مشمعه. هذه هي البصله والتفاح، البصله والزبيب والكسكسو والتفايه تاع الكارثة. هذه التغميره. التغميره هذه عاد غادي الكبده باقي ما قربتها لها حتى تهبط، عاد نبرد لها الكبده وغادي نزيدها العطريه. غادي نزيدها شوية السودانية، شوية السكينجبير، شوية البزار. ضروري تزيدوها حيت يكون هكا البنادم تيطيب عنده فرح هكا ولا عنده 10 دجاجات ولا هذا، حيت ديري البصله وتهبط شوية البصله زيديها عطريه ضروري باش تجيكم التغميره زوينة. هذا الحمص نتاع التفايه، كسكسو بالتفايه البصله والزبيب. هذا الحمص ديالو درت له معلقه سكينجبير، معلقه شوية د الابزار، ماشي سكينجبير كثر من الابزار، وعواد القرفه، وشوية نتاع الخرقوم، وهذا وشوية نتاع قاغيط الصباغه. هذا الزعفران اللي درت الصباغه حتى هو درت منه شوية. ودابا غادي نمرق نميها. غادي ندير لها الماء ديالها وغادي نسد عليها على ما طيب. صافي ندير لها واحد القطعة تاع الزيت العود. دابا غادي نسد عليها ماشي، حيت عندي 10 تاع 10 د الكلسات عندنا. دابا هذا الحمى ديالنا هي طابت، الحمى ديالنا اللي غادي نديرو نتاع التفايه بالكسكسو طابت ولات مخ ولات زبدة. دابا غادي دابا كسكسو غادي نحلو بزويته. غنحلو دابا غنديرو هكا. انا حليتو دابا بزويته، دابا غادي نديرو الماء. غادي نخليه يشرب هكا الماء، عاد نحلو باش عاد نفورو على ما يشرب الماء. تغلي عاد غادي نديرو فيها هذه. خلاص الدغيميره راه هبطات، ها هي الكبيده ديالنا انا قطعتها طريفات ما كبار ما صغار هاد الكبيدات، حيت الكبده ملي تكوني بلا ما تسلقيها من الاحسن بلا ما تسلقيها باش تجي سفنه. دابا غادي ندير السمينه، ضروري من السمن، واخا راه درت نص لتر الزيت البلدية ديالي درت فيها، ها هي دابا درت فيها السمينه. دابا نخليها تتقلى، نخليها تتقلى دابا على ما تهبط. درت لها السمينه، دابا درت الزيت صافي. دابا درت لها قياس هاد الزيت باش هاد الزيت غادي نطعمو بها. دابا غادي نخليها حتى تهبط. هاد الدغيميره ديالنا وجدات، ها هي، ها هذه الدغميره مكناسيه، هذا طياب مكناس، وراكم عارفين الطياب تاع مكناس طوب. التصويره الاولى ما بغيتش نطول الفيديو، ها هي دابا هذه التصويره الاولى راه درت له الماء. دابا غادي ندير له زويته، حيت نبغي ندير له الثانية غنحلو شوية بزويته وندير مليحة. غادي تنحمرو، راه ما بغاوش هما نقلي في الزيت غير الفران. دابا ولاو الناس غير الفران دابا، ها دابا الفران. ها هو دابا تنقلبو ونشقلبو باش يتحمر كله. بالصحة والراحة. وطلبوا له الرحمة مسكين الله يرحمه. اللهم تعالى. اللهم.